واكتشف العيب حتى تردمت عين الخير غضبانها وقحت وفتحت عروقها عند الغير واكتشف العيب حتى جفت الخوابي وعشش فيها اللي ما يعدل دهنها عداوة وغطاها زرابي وخاف العطشان اللي هيتسل واكتشف العيب حتى صار لباسنا برقعة شبه الجيب وعشانا من صبان تنوب ومن هذا الحال قلت القيمة ولدت وتقام ليها أسبوع بفرحة وذبيحة وسمية المولود كانت القهرة وتزغرت الدياب وقالوا خير ما تزال ونزل الجواب بحكمة ورزانة الجواب انطق وقال يا السائل لاش تسال صوت تنهادك بنغمة الموال وجواب سؤالك مخبل في حبال الحال سمع مني فكان خباله العيب ظهر وبان نهار هان عليكم زمان ايامه كانت همة وشان الحيا فيه سطع وبان بعتوه بزواق الهدارش العيب ظهر وبان نهار تعاندتو في الحيط والخير فلسان طويل صليط منعتو خشاش الخير يشيط وصوت الدرهم دار هوايش العيب ظهر وبان نهار صارت باب القاضي بالصف دموع الغلب سائلة ما تجف لا حنين لا كريم يعف وعقل الحكمة غايب وطايش وزاد بن العيب قصيدة شوك الورد شوكة من وردة الحبيب جرحتني ودمي سال بلونها الداكن حمورة يسيح مني ما يفتر وما يضرني غير صدق محبة قلبي المنكورة قلبي نزل في حضان اللي ما قدرني تواجهني بكلام متعالي وهي مغرورة ديما نقرب والخير في ظني نعود عند ناسها ظالم وهي مشكورة رجايا في الصبر يشوف من حالي يعاوني ما بغى يحضر يواسي خواطري المكسورة حتى هو ضعيف ما قادر ينصرني وبكيت مقاسي وملامحي كل يوم في صورة مليت عذاب هذا القلب اللي ساكني تمنيتو يخمد خفتي فيق وداتي مقبورة شكرا شكرا للشاعر عبد الحميد مؤمن يسلم شهادة تقديرية للشاعر عبد الحميد مؤمن.